كل هلا بكم مرة ثانية أحبتنا مشاهدي برنامج وهل يخفى الشر وقناة الولاء الفضائية. وصلنا وياكم الفقرة تكون محامين. هاي الفقرة مثل ما تعرفونها انه الشاعر الضيف اللي لبسه بدلة المحامي، وراح نقدم له مجموعة من اتهامات. هاي الاتهامات مو من عندنا، من الناس تجينا على العام وعلى الخاص، تخص كل ضيف. المحامي طارق الكريماوي كل الهلا بيك. بيك صاصي. اكو اتهامات تخص طارق الكريماوي راح تدافع عنه. يا ستار. اي طارق يراد لك شوي واحد يشد حزامه. اي شد حزامك بعد انا ناوي عليه تارس الورقه. يقول تارس الورقه. خلنا اطلعك من جو الحزن اللي انت بيه قبل فقره المحامي. اريد شويه اريدك تسولف لي موقف شلون هذا مال الفيسبوك. اي بدأت. خلينا نتعدى على الموقف هذا. ما بيها مجال؟ لا خلينا نتعدى. اول سالفه غير. خوش. بعدين نسولف، انا اسولف لهم بغير حلقه. طارق، يعني اتهام عليك انه انت نسخه ثانيه للشاعر عطا السعيدي من خلال اللغه مالتك في القصيده. اتهام شلون يعني نسخه ثانيه لعطا السعيدي؟ يعني من خلال اللغه اللي تستخدمها بالقصيده. هي اللغه احنا ناس اهل العماره. زين؟ اعرفه. او مو تحديدا احددها باهل العماره. زين. ناس اهل ريف. ايه. الناس هاي بيئتنا وهذا كلامنا وهذا حسنا يعني. زين. زين مثلا استورد مفرده من غير عالم يعني حتى اوظفها بالشعر. لا، الاتهام يقول انت متاثر بعطا السعيدي تاثر كبير من حيث لا تشعر. بصوره عامه ما لي علاقه بعطا السعيدي يعني. ها. هي انا متاثر بالشعر بصوره عامه. زين. اي شيء حلو انه انت من حقك تتاثر به ويعجبك. اي. زين. لكن هذا ما يكون خلل على قصيدتك او على كتابتك او يعني انت متاثر بالشعر بصوره عامه. هذا الاتهام تعتبره باطل. كل شاعر يتاثر بالشعر بصوره عامه. وهذا الاتهام تعتبره باطل. اتهامه باطل. زين. اميل الى احب اسمعه. زين. اسمه يعني طارق والتواردات بالشعر. تواردات هاي بعد يمكن هذا السؤال المفروض تجاوب عنه يعني. انا ما اريد اجاوب عنك. على اعتبارك انت مواكب. انا اليوم مو سيف صديق طارق الشاعر. انا اليوم هسه حاليا هنا على الكرسي مقدم برنامج كرة ملعب اللي حطيت. فاريدك تدافع عن طارق الكريماوي. لانه طارق انسرقت منه هواي من الابيات لشعراء، وانا اشهد بيها لشعراء هواي منهم اسماء. انا اريد بدون ذكر اسماء تحكي لي شنو القصه بالضبط، ليش دائما ابياتك تروح. مو انا اقول لك يمكن من ساعه انت وصلت لل اي جواب هذا السؤال. اي انت من ساعه وصلت له وبعدين تنحيت عنه. زين. انت قلت ظهورك للاعلام. اي يخلي اخرين يستغلون هذا الموقف. زين. وهو موجود بالاعلام. اي يعني انا اكثر من شاعر احس بيه منتظر يعني. زين. وكتبت على هذا الموضوع اعتقد قصيده يمكن تسامحها. اي كنت ساكت قبل قصدر دسكت ناس يتانونش وقت ما اكتب يكتبون. اي نفسها بغير صيغه. اقرا لي بيت مسروق. بيت ابيات. اقرا لي اريد اعدد لك. اقرا لي. واحد. صعدت رايته وسوى الشخط بالغير. غيره. متاعب السهميه اذا للصيد اروح. بعد. شاب وتنحيت عن طيش الشباب. بعد. تمطر الدنيا وهد سهم ويشوف. مني ما تسلم ولا مني ما تسلم ولا قطرة. بعد. شاب بعد اكو قصيد اكو بيت. النجفة عنك لا تظن اصبع غريب. اي انا يا قاع الاطرها ولايتي. حلو. هذا لقيته عند اثنين شعراء يعني. حلو. اكو ابيات دائما تنشر بالفيسبوك تنسب للشاعر الراحل الكبير غني محسن رحمه الله على روحه. اقرا لي هذا البيت اللي هي الكتابات. البيت يقول مره شفت الدنيا مطرت. اي قمت ضميت الرسايل خاف يتبلى الحكينا. كلش حلو صار واضح. هسه هو مو هذا البيت. ابيات يعني ابيات من قصايد يعني شو تريد اذا تريد تعيدها اتعدى ال 50. زين يعني مثلا بيت ابيات قريبه طارق لو مجرد هيك بيها شبه تسامحهم وانت تعرفهم وشهادتك وشهاده الشعراء. حبيبي ما لي علاقه بيك. انت ابيات بيها نص قريبه نص. لو مجرد بيها مفرده الشابه وصيحه هذا البيت مالي. لا يوميه كاظ جيب الشعراء هذا البيت مالي. انا ما اجيبهم هم يجون. انا يجون وقالوا يابا انت هذا البيت. لا طارق اتهمني انا مسوي لك مجموعه من الشعراء الشباب
يعني هناك بالبصره تحياتنا لكل الشعراء الشباب. بالعكس نسوي لك مجموعه، هذا سويت تريد منتدى، تاسس لك قاعده. لا شنو بالضبط؟ منتدى، ايه؟ منتدى بصمات. اي هذا منتدى تجمع. انت تحب تترأس دائما؟ انا ما احب اترأس. دائما ترأسني قصيدتي على مستوى الكتابه. زين. انا خارج الكتابه انسان طبيعي. يعني علاقتك بهم بالشعراء الشباب انه علاقه اصدقاء كل الشعراء اصدقائي. كلش حلو. لذلك جاي تروح هواي ابيات الي وما جاي اطالب بها من باب صداقه. زين. يعني انا وصلت لمرحله واحد من الناس وانت تدري بهذا الموقف. كنا طالعين من مهرجان واحد قلت له يا بهذا البيت مو اللي القصيده مالتي؟ قال هسه انت محتاجه؟ يعني هسه انا مثلا ما محتاجه شلون؟ تاخذه؟ اي والله يعني شلون؟ طارق انت تقول الشعراء كلهم اصدقائي وانت بين فتره وفتره وتكتب للتاريخ اذا ينصف والعالم عبرت بالبلم وانا اعبر سباحه. على اليمن. على اليمن. على ولد جيلك يوميا كارهم. هو هذا الموضوع كل واحد ياخذه من زاويه يعني. شلون يعني؟ يعني كل واحد ياخذه من زاويه. انت تصعد على المنصه وللتاريخ اذا منصف. التاريخ شلون؟ اذا ينصف. علي فزتوا فرحت لكم. لان الفوز مو منصف. توسلتوا وتمكنتوا. ووقفنا على الجرف كلنا. زين. وصعد مد النهر خفتوا. زين. وصعدتوا بقارب ورحتوا. زين. وانا من القارب استنكف. عبرت سباحه ضد كل شيء. حسب شرط السباق امشي. وقبل لا اوصل وصلتوا. وقبل لا بالكلام ابدي. بديتوا بلونكم ضدي. زين. وعد الناس فزتوا انتم بس انا الفزت عندي. صعدتوا بقارب ورحتوا علي من تابعت فزتوا. هو انا سبحت وحدي. ولان طيب غفرت لكم علي فزتوا فرحت لكم. الله الله يا امه باديه ومنتهيه. يا امه هواي اكو ناس متشاعرين تعدوا المساله بطرق ملتويه. زين مو متشاعرين، انت فرحان لان تفوز على المتشاعرين؟ انا ما لي علاقه بهم، قلت لهم فرحت لكم من فزتوا. لان طيب. لان طيب غفرت لكم. لان هو اكو فوز بطريقه صحيحه واكو فوز بطريقه ملتويه. فانا فرحت لكم ولان طيب غفرت لكم من هذا الموضوع. طارق يعاب عليك انه انت مستغل يعني ابناء عمومتك الله يخليهم ان شاء الله ووضعك الاجتماعي، والدك شيخ ومقربين منك ولد عمك، بالخلافات اللي تصير بالشعر تتدخل بالقوه. اتدخل انا واهلي لو اتدخل وحدي؟ تتدخل ومستند على يعني انا الله شاهد علي. تتدخل بالقوه. انا اتدخل يعني تتدخل وتصير مشاكل بالشعر تصير مثلا غير شيء. غير بس انا تهديد يعني تذكر مره من المرات انت وياي ما كنا انه دخل احد وياي لو انا ادخل وحدي الناس يتراوالها احد وياي. يشوفون الناس وحسبانه هو اساسا ليش تتدخل يعني هو انا اتدخل بالحق. ليش بالقوه؟ هو بالحق. زين؟ منو ما انصفته؟ اريد اسالك سؤال، انت بن جيلي وابن البصره وماكبني وماكب الحركه، فد يوم اكو شخص ما انصفته؟ انا هنا طارق فد يوم صار نقاش وما حكيت كلمه حق؟ لا تحكي كلمه الحق وانا اشهد. اذا ما طول احكي كلمه الحق وانت تشهد. زين؟ رساله توصل للناس اللي هسه جاي تسمع الحوار مالنا. انه الساكت عن الحق شيطان خلص. زين. انا ممكن اكو هواي امور بسبب تاخر خلت عندي، تاخر طارق الكرماوي كلمه الحق. بمناسبه التاخر طارق، انت القصيده تطول عندك ليش؟ حتى تطلع قصيده. يعني القصيده ما ممكن تطلع مثلا باسبوع تطلع قصيده؟ لا بس اذا انا اريد الاحظ قصيدتي واكتبها على مزاجي انا على مزاجي اللي يروق لي انا ماكو ممكن. انت مزاجي هواي طارق. انا كلش مزاجي. مو صحيح؟ كلش مزاجي. مزاجي. هاي مزاجيتك يجوز اخرتك شوي. هو ما تاخرت بالكتابه يعني. مو بالكتابه. تاخرت بالظهور للاعلام. مو صحيح؟ صحيح. لكن استفاديت من عندها. شلون شو استفاد؟ استفاديت من عندها انه هسه من نريد نروح المهرجان او نروح اللقاء. زين. انا ما احط قصائد واختار. لا. اكو انه اختار اكو شاعر مثلا يختار القصيده الفلانيه القصيده الفلانيه القصيده الفلانيه. انا ما احط قصائد واختار. كلش حلو طارق. انا اي قصيده من قصائده من جديد هيك وقراها. الله اي هيك يعني. كلش حلو. طارق انا وياك انتهت فقره كل محامين، انا وياك راح نروح نسمع قصيده من اليوتيوب احبتنا المشاهدين. اليوم مختار